الله بالخير. اليوم شوربة عدس، ذاك البصل، وهاي عندنا الشوربة. اشيل الوغف اكيد، هي طبعا glass او glass ونص، كوب او كوب ونص، انتو حسب الثخن اللي تحبوه. هاي whisk او نستخدم هاي الكهربائية، whisk يعني هو مضرب. البهارات هي ملح، فلفل، كاري، كركم، ماجي، اكيد نشمرنا عليها البصل اللي حمسناه. هنا شو اسمه الشعرية هم حمسناها ونشمرها. يلا نشوف ال presentation والتقديم. الله، اوقف، ما اتفقنا على الكبة. يلا غلس. شنو هاي؟ العب، شوف الاخراج، شوف التقديم، شوف اويلي، العب اويلي، شوف شو يسوي، شوف شو يسوي المخرج. يابا اقعد راحة، شنو اثبت على كيف، على كيف، لا تشمر، يهدئ. هلا بالطماطة، اي بالعافية. والله من ذوق، اي دا اقول شنو هذا ذوق يا معود. بسم الله، الله حلوة، جيبه طقها، يلا. والله شلونها طعمها؟ شنو اقلبها معود. عاشت ايدك، عاشت ايدك، ما حد شاف. شوك بالعافية.